السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أعزائي المشاهدين مع حلقة جديدة من دعاة على أبواب. اليوم سنتكلم أيضا عن سرقة السيستاني لأموال الشيعة تكملة للحلقة الماضية التي أثبتنا فيها يعني هذه الثروات التي يمتلكها السيستاني. ما زلنا مع هذه الشخصية الغامضة الغريبة الصامتة العجيبة الذي كان وما زال يتآمر على العراق، على أرض العراق، على شعب العراق، على ثروات العراق بسرقة الخمس والزكاة وأموال العتبات وغيرها. بعد الاحتلال يعني أصبح هذه الثروات بأيدي السيستاني إلى الآن. وبينا السيستاني لم يبني مستشفى واحدة يعني للعراقيين. طيب الخمس اللي السيستاني بيجمعه زي ما بينا كل شيء لابد على الشيعي ان هو يخمسه، كل شيء اشتراه لمدة سنة، حتى يعني ثيابه الداخلية لابد ان يخمسها ان لم يستخدمها لمدة سنة، حتى ان اشترى بيتا ولم يقترب منه لمدة سنة لابد ان يخمسه، اشترى قلم، اشترى علبة مسامير كما بينا في الحلقة الماضية، لابد ان كل شيء يدفع خمسه ما دام عدى عليه سنة ولم يعني يستخدمها السيستاني. طيب الفلوس دي بتروح فين بقى؟ احنا بينا ان الفلوس بتذهب الى ايران وان السيستاني لم يبني مستشفى واحده في العراق. نتمنى ان احد وكلاء السيستاني يرد علينا كده ويطلع لي يعني لستة كبيره كده بما بناه السيستاني وقدمه من اموال في العراق. الان احنا نثبت بفيديوهات معانا ان السيستاني بعد ان سرق هذه الاموال اخذت هذه الاموال يبنى بها ايضا بيوت خارج في اوروبا. السيستاني ليه وكيل اسمه مرتضى الكشميري. مرتضى الكشميري ده وتكلمنا عنه من قبل لان هو كان يجهل نسب السيستاني، متزوج ابنة السيستاني. فطبعا هو السيستاني هم مراجع الشيعة دول بيقربوا يعني اقاربهم علشان المليارات وهذه الاموال تكون لهم. فمرتضى الكشميري يعني باني في لندن هو وبنات السيستاني واخذين اموال الشيعة. يعني فين اين هذه الاموال؟ في لندن. ولا حول ولا قوة الا بالله. الشيعي يدفع أمواله ويؤخذ من قوته كما بينا مساكين شعب العراق ومقلد السيستاني، يؤخذ من قوت أولاده من أجل أن يدفعه للسيستاني ومن أجل أن يأخذوا وكيل السيستاني وبنات السيستاني يتمتعون بهذه الأموال في لندن وفي أوروبا، وبقية الأموال تذهب إلى إيران وما شابه ذلك. هنشوف الآن فيديو معانا للمرجع الشيعي أحمد الحسني البغدادي وهو بيقول ان السيستاني حرامي فعلا، بيثبت ان السيستاني والخوئي حراميه لصوص يجمعون الاموال وتذهب الى هنا وهناك. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا. هذا التقليد المجيد الخوئي اصبح مليونير بس بالتقليد. هو لو ما كان ابن الخوئي مو يملك المليارات، لو ماكو تقليد ما يصير الشيء ابن الخوئي مليونير ولا يصير محمد الله السيستاني مليونير. الان في البنوك الاجنبيه يكون المليارات الدولارات على حساب العمال والفلاحين والفقراء والجياعه في العراق. يا ابو هدى اتق الله. التقليد يعني قد لعبه كبيره سووها، لعبه من اجل يشرفون. خلينا نحكي بالاحترام. طبعا خط احمر انه لا تنتقدوا المرجعيه الشيعيه او السنيه. التقليد. سمعت عزيزي المشاهد؟ محمد رضا الشيرازي اللي هو ابن السيستاني ايضا بخلاف بناتي مليونير، وده مرجع شيعة اهو معمم، يعني الكلام مش من عندنا احنا، معمم. هو بياتي على العمال والفلاحين الفقراء ياخذ منهم المال باسم حب ال بيت النبي. الشيعي الفقير يقول انا هطلع خمس عشان ادخل الجنه، ويطلع الخمس ده ويروح لابن السيستاني وبنت السيستاني يصرفون هذه الاموال في لندن حتى ان اصبحوا يعني مليونير. بنت السيستاني، ابن السيستاني، زوج بنت السيستاني، وكلاء السيستاني، منين هذه الأموال؟ يعني بيأخذها من فقراء الشيعة من الفلاحين والعمال. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حتى أن لو احنا وجدنا قسوة السيستاني في معاملته مع الشيعة وازاي بياخد كل شيء. أنا عايز أضرب لكم مثال أن ازاي السيستاني بياخد جميع أموال الشيعة. سؤال في موقع السيستاني، واحدة بتسأل السيستاني بتقول له السؤال: هل يجب الخمس في جميع الأشياء التي لم أستخدمها مثل العدسات اللاصقة؟ واحدة مشترية عدسات لاصقة وغيرها من الأشياء التي تستخدمها المرأة للزينة، ميك اب أو أي شيء بتستخدمه المرأة للزينة، فشرياه وبتخليه عندها. فبتقول له ينفع العدسات ديت أو الأشياء الزينة اللي أنا اشتريتها دي قعدت عندي سنة، هل لابد ان انا اخرج منها الخمس؟ الجواب نعم يجب. يعني حرام لو هي ما طلعتش. يعني مش عارف، السائله بتسالك عن اشياء الزينه
للمرأة يا سيستاني؟ أنت عايز إيه من أشياء الزينة للمرأة؟ ماذا تريد من العدسات اللاصقة؟ ماذا تريد من الأشياء التي تتزين بها المرأة؟ ولا حول ولا قوة إلا بالله. سؤال تاني، واحد بيسأله بيقول له هل يحسب في الخمس حتى الأشياء الصغيرة كالتربة الكربلائية؟ التربة اللي أنا أتكلم عن التربة أيضا وأكل التربة، ونجيب حلقة للسيستان وهنجيب التربة معانا يعني نظهرها لك عزيزي المشاهد. فبيقول له أنا جبت تربة صغيرة، هل هذه التربة إذا مر علي سنة ولم أستخدمها هل يجب علي الخمس؟ يقول السيستاني يجب الخمس في كل ما لا يستخدم في المؤونة وإذا كان يسيرا. حتى التربة يشيع لو أنت اشتريتها حتى لو كانت يسيرة، يعني حتى التربة لم تسلم من السيستان. على كده السيستاني ممكن يعمل مصنع لاستخراج التربة الكربلائية، وفي الآخر كده كده هيبيع وهيجي له الخمس، هيبيع وبرضه هيجي له الخمس في الآخر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. هنشوف فيديو معنا الآن. شوف كل الأموال دي، أموال التربة والزينة والمسامير والكتب، كل الأموال دي بتروح فين؟ هيا بنا نشاهد الفيديو دوت ونشوف يعني الغزي بيبين لنا أحفاد السيستاني بيعملوا إيه وبيلعبوا بأموال الشيعة الفقراء إزاي. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا. المليارات التي تأخذونها من الشيعة أين تذهب؟ أنا أقول للسيد الكشميري الشقق والبنايات التي اشتريت في لندن من قبل بنات السيد، حفيدات السيد، أحفاد السيد السيستاني وأنتم وغيركم، البنايات الضخمة التي اشتريت بهذه الأموال الطائلة، لو حذفتم شيئا بدل أن يشترى مثلا ب1,200,000 300,000، بدل 300,000 فوق المليون 200,000 فوق المليون، 200,000 فوق المليون و100,000 تصرف على هذه المؤسسة من دون الاحتياج إلى مثل هذه المجالس المسيئة للزهراء صلوات الله وسلامه عليها. أو الأموال التي تصرف على أحفاد السيد السيستاني الآن على جامعاتهم وعلى مصاريفهم وعلى بذخهم، أو على ولائمكم وعلى حفلاتكم وعلى أسفاركم، الأسفار التي تصرف ما يصرف فيها وتهب علينا روائح هذه الأسفار. هبت علينا قبل أيام روائح المرجعية العطرة. يعني عبد الحليم الغزي بيقول لهم افطروا بس بقليل شويه يا سيستاني. قول لي بناتك وقول لي محمد رضا ابنك وقول لي وكلائك مرتضى الكشميري متجوز بنتك وغيرهم، قول لهم يفطروا بس شويه. بيقول لهم الفلل والبنايات اللي في لندن الضخمه اللي هي من خمس الشيعه، من فقراء الشيعه بيدوكوا الفلوس وانتوا تاخدوها تبنوا بنايات ضخمه في لندن وهنا وهناك من بنات السيستاني، بتبنى من بنات السيستاني واحفاد السيستاني. بيقول لو يصرف بس قليل منها على المؤسسه الدينيه ويعني ما يفطروش، فبدل ما يشتري مثلا ب 50 مليون لا يشتري ب 3 مليون مثلا ولا حاجه. بيقول لهم افطروا بس بقليل. متى تفيق ايها الشيعي؟ يعني انا اخاطب عقلك الان ايها الشيعي الذي تستمع الي الان، متى تفيق من هؤلاء المراجع الذين اخذوا منك المال وما زالوا ياخذون منك المال، ينبشون هذا المال منك ويضعوه في ايدي ابنائهم واحفادهم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الشيعي بيدفع كل شيء حتى هدية. يعني لو أنا خدت يعني اشتريت شيء ورحت لضيف شيعي يعني بنية إن أنا أتمنى إن الله يهديه وقلت له خد الهدية دي ليه، حتى هذه الهدية السيستاني بيقولوا لابد إنك تخمسها. كيف؟ اقرأ اسمع معي الفتوى. سؤال: ما حكم خمس الهدايا التي لم يحل علي حول؟ وما حكم خمس زجاجة العطر؟ بيقول له إزازة عطر جات لي هدية أو أنا شاريها، هل دي برضه عليها خمس؟ الجواب: لا يجب التخميس إلا إذا لم تصرف في مؤونة السنة. لو عدى عليه السنة، لو لم يمر عليه السنة ما فيهوش خمس، اتمتع بيه. لكن لو عدى عليه السنة لابد أنك تخمسه. ولا خمس في العطر المتبقي إن لم يكن له قيمة يشترى بها في السوق. بيقول له لو العطر ده رخيص لا خلاص مش عايزين خمسه، لكن لو ليه قيمة لا، لابد أنك تطلع الخمس للسيد المرجع عشان تخش الجنة يا حبيبي. لازم تطلع لي الخمس دوت. انظروا الى السرقه. يعني والله انا ما شفتش حرامي كده، اقسم بربي ما وجدت لص محترف كالسيستاني. اللص معروف ان بيسرق وبيسرق الاموال او بيسرق بس معروف، لكن ده بيسرق يعني ملايين الشيعة الى الان بيسرقوا
وبمزاجهم. يعني ما شفت لسه محترف بيقول له ازازه العطر لو هي رخيصه لا مش عايز منك الخمس، لكن لو غاليه كان لها قيمه وبتشترى بيها في السوق لابد انك تطلع منها الخمس اذا مر عليها، يعني اذا مر عليها راس السنه. والله ما شفت سرقه اوضح من هذه، يعني الله المستعان. حتى ازازه الريح العطر لابد ان يخرج عليه. بيقول له واحد، يعني الفتوى اللي جايه دي طامه، السيستاني بيبطل الحج وبيبطل الحج الى بيت الله تبارك وتعالى، وبيقول لك يجب انك على الواحد ان هو يعيد الحج ويعيد الصلاه لو ما خمسش. السؤال بيقول له ايه؟ ما حكم من صلى وحج وهو لم يخمس امواله؟ كان بيصلي ويحج وبيفعل كل شيء خير بس ما كانش بيخمس امواله. بيقول له بعض الناس بيصلوا سنين وربما يحجون وهم لا يخمسون اموالهم طيله هذه المده، فهل يجب عليهم اعاده الصلاه والحج؟ الجواب: هل لازم يعيدوا الصلاه والحج؟ قال: يجب على الأحوط قضاء الصلوات وإعادة الحج إذا كان ساتره في الصلاة في الطواف وفي صلاته متعلقا للخمس. كان الستر بتاعه وثيابه كان متعلق بالخمس، يجب خلاص عليك انك تعيد الصلاة شفتوا الخمس بقى أهم من الحج. طيب أيها اللص السيستاني، الصلاة وأقيموا الصلاة موجودة في القرآن، الحج وأتموا الحج والعمرة لله، أركان موجودة ثابتة في القرآن. طب ما تديني خمس المكاسب ده فين؟ أيها اللص، من أين أتيت أن المرجع أو الفقيه له حق أخذ الخمس من الشيعة؟ هيبقى أنا شاهد فيديو تاني لمعمم شيعي بيفضح السيستاني وبيقول بياخد كل هذه الأموال وولاده وبناته بيأخذوا هذه الأموال أيضا ويذهبوا بها إلى لندن، وفي شارع مخصص باسم ابن السيستاني أو بنت السيستاني. هيبقى نشاهد هذا الفيديو سويا. يعني مليار، ما حد ما يسأل مليارات السيد الخوئي وين راحت؟ مو كلها بلندن؟ مو هناك في شارع واحد يسموه شارع الصهرين، واحد اثنين ادى السيد المرجع السيستاني ادى الصهرين، اثنينهم كل واحد ماني فيلا في شارع يسموه شارع الصهرين. هذا منين؟ المرجع يتمرر ويذهب في طائرة 30 واحد أو 40 واحد وياه لأنه مريض، شهرين فنادق مطاعم وطائرات ومليارات، أنه المرجع مريض، الفقيه مريض. هذا أموال منين؟ مو من الخمس والزكاة؟ الخمس والزكاة مو القرآن يقول للفقراء والمساكين؟ قال للندن. زين أنت أيها المرجع خب جيب دكتور من بغداد يجي بلا نفقات بلا هالمليارات تصرف من اموال اليتامى والمساكين، ما تقدر خذ جيب واحد من لندن. زين هذه مو تبذير بالاموال؟ ولهذا انا اقول مو فقط مو واجب الخمس، حرام الخمس الان، حرام شرعا حرام. ليش؟ لانه عين الاسراف والتبذير، لان انت جاي تنطيه وتدري هذا ما يروح للفقير والمسكين، كانما جاء مثلا في المليون الدبه ببلوعه. بيقولوا الخمس والزكاه في القران للفقراء والمساكين مش للندن. الخمس والزكاه للفقراء والمساكين بس في دين الشيعه للمراجع والمعممين. ولا حول ولا قوه الا بالله. هذه سرقه اموال الشيعه الفقراء والعمال وبتروح للندن. تعالوا نشوف مع بعض ايضا يعني بعد الفتاوى للسيستاني، واحد بيقول له انا نويت الذهاب الى حج بيت الله وادخرت مال، كنت اشتريت بيه بيت وادخرته، فهل يجوز ان انا اطلع الحج؟ قال له لا، يجب تخميس المال ولا يجوز تاخير الخمس. الخمس اهم من الحج. ولا حول ولا قوه الا بالله. سؤال تاني للسيستاني لديك الحلقه، بيقول له واحد بيقول له انا اشتريت كتب وفي البدايه قرات جزء منها، فهل يجب عليها التخميس؟ يقول له إذا كان الاستغناء عنها أثناء السنة فإنه الأحوط. لو استغنيت عن هذه الكتب في أثناء السنة يبقى الأحوط. ما شاء الله مثقف السيستاني. طب هيطلع لك الخمس من الكتاب إزاي بقى؟ يعني الكتاب 100 صفحة يقص 20 ويبعتهم لك؟ يعني ما هو ده الحل الوحيد. مثقف السيستاني عايز يطلع خمس الكتب وإحنا مش لاقيين له كتاب واحد، حتى كتاب الرافض في علم الأصول اللي فضح وسحب من السوق كما بينا من قبل. السيستاني يقول يجب تخميس الكفن. واحد بيسأله هل يجب الخمس على الكفن؟ لأني اشتريت كفن وكتبت عليه أدعية وصور وأشياء من ذلك من البدع اللي هم بيفعلوها على الكفن، فهل يجب عليها الخمس؟ يقول له نعم، يجب تخميسه بقيمته الفعلية. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حتى الخمس السيستاني، حتى الكفن لم يسلم من السيستاني. وفي الختام
نطلب ونكرر كما طلبنا مرارا وتكرارا: أين وكلاء السيستاني؟ نحن نطلبكم على شاشة صفا في سلسلة مناظرات في كشف حقيقة السيستاني وإثبات أن هذا الرجل سارق خائن لص عليه من الله ما يستحق. اللهم اهد عوام الشيعة من أيدي هذا الرجل وخذ بأيديهم إلى نور مذهب أهل السنة والجماعة. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.